الحباب، السلام عليكم. مزيان، ضرب واحد التحسينه. عرفتي كنت باغي نربي الشعر، ساعات تيبان لي اخويا ما بلانش. نمشي نحسن. حاولوا ما امكن تمشيو عند دوك الفلبينيات، دوك الميريكانيات، وخصوصا البنات، وهما اللي كيبدعوا. دخلت نشوف كاع الحلاقة اللي حدايا شكون اللي عندهم ال reviews مزيانين. شديت الطريق ما بيا معليات الجو زوين، كيف كتشوفوا السحاب، يا سلام عندنا في سياتل. لقيت وحده، دخلت، قلت لنا ربما غتكون احسن لانها فلبينيه، وقيلا غتكون واقع. عرفتي شنو هو العجيب في الامر؟ هو انه ما كنتش كنتوقع غادي يشارجوني بالثمن. تخيل معايا، ب 17 دولار باش حسنت. مولف كنحسن ما بين 25 حتى 35 دولار بال tip وداكشي، المهم كطيح لك اكثر. وهذه فاش جيت مع هنا في سياتل قلت ويلي غادي تشارجيني مثلا شي 40 دولار ولا شي 35 دولار، فاذا بك تقول لي انه 17 دولار و16 دولار اللي خلصتها بالكاش. بقيت كنقول وا 16. في الاول معايا فيليبيني وعندها اللهجة، صحابني غادي تقول لي 60 دولار، يعني 60 دولار. كنت نقول لها هذه وقيلا زادت فيه، وهي تقول لي 16. عرفتي، واخا هكا خدمة دارت واعره، والحمد لله تيبيتها اكثر. هكا كانت الحسنه.